قريب من تاغماست كيف ما نعتولي. غنمشي نبحث ونلتقي مع الشخص اللي سميتو حمادي، غرضي نعرف المزيد بخصوص الموسم في هذه المنطقة. في الوقت اللي قربت من المكان اللي نعتولي وجدت نفسي في نزهة في وسط الطبيعة غاية في الجمال. ومنين دخلت للرياض بان لي راجل من بعيد جالس في الشرفة كتطلع على جبال وحقول من شجر ونخيل. دابا بغيت نهضر لك على الجانب ديال الاهازيج ديال سيدي داود. فعلا سيدي داود يعني surtout في واحد الملتقى اللي هو ثقافي بزاف ديال هذه المنطقة هذه، فيها بزاف يعني سميتو إزكرن. تما تيتلاقاو الناس كاع كاملين، يعني بغض النظر عن النهار فاش يعني يفرقوا اللحم، لان كيشريو البكري وكيديروه إزكان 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 إزكان، يعني morceau ات صغار. تهورت كاين تهورت هي واحد الملتقى ثقافي عاوتاني راه كبير عاوتاني بزاف. علاش؟ لان كيكونوا تما ممثلين، كيكونوا تما يعني الناس. كيفاش ممثلين؟ إيه، كاين الناس كيمثلوا مثلا العطار، الناس اللي تيمثلوا العطاره، وكاين الناس اللي تيمثلوا عاوتاني مثلا اليهود، مثلا يعني ذاك البيع والشراء ديال اليهودي مثلا، حيت مشاو اليهود من بعد هذا الشيء، يعني فاش مشاو اليهود مثلا هما قبل كان اليهودي نيت كيمثل اليهود ديالو، يعني كيمثل الشخصية ديالو نيت تما لداخل ديال هاد يعني. السلام عليكم. السلام مرحبا، تبارك الله على وليدي. شنو سميتك ولدي؟ انيس. تبارك الله، اسم جميل. مرحبا بكم. بارك الله فيك ولدي. ما ننساوش بان في الشعر الامازيغي عندنا نيت في هذه المنطقة هذه كاين ما يسمى ذاك البحر الطويل، ذاك الطويل عندنا اغزاف. اغزاف. اي، وهذا اغزاف هذا راه كي يتنظم فيه بزاف ديال يعني وفي نفس التفعيله. ماشي نموذج؟ النموذج مثلا يولين ويا اللي دي تموتون يوفا العيني بدا دي سوامان مثلا، غادي نغنيه لك باللحن. يوليا يلي ديا تموتون فالعين يا بدا ديا سوامان مثلا. ايولين ويا اللي دي تموتون، القلب ديالي بحال غوا اللي كيمشي من منطقة لمنطقه. يوفا العيني بدا يعني لحق على واحد الماء، على العوينة، ومريح باش يشرب الماء. يعني لقى داك التكتل مثلا وريح باش يضرب حيدوس وداك الشيء، يعني باش يفوج على القلب ديالو. حيت صبتيني بالفعل باغي نسولك، نقول لك حتى قماست سيدي داود، شفت ناس حكاو لي، تعرفت على التاريخ، تعرفت عليك، وانا هذا شرف لي انايا. بارك الله. ولكن في نفس الوقت بغيت ننتقل، بغيت نتحرك ونمشي نبحث على اضرحه، زوايا، مساجد اخرى اللي في المنطقة. ما غنلقاش احسن منك عاوتاني يمكن ينصحني او يوريني. بالنسبة للزاويه، كاين واحد الزاوية هنايا في الجنوب. وعليها واحد الموسم سنوي ديال سيدي الحاج عمر. الحاج عمر. الولي سيدي الحاج عمر اللي هو في حارة المرابطين هنا في الجنوب النيت هذا. بعيد قريب؟ لا، في هذا le sens هذا النيشان ديال la vallée. ننظم عليك انا واحد ايزلي على حسب هذه اللحظة هذه، وانت غادي ان شاء الله لسيدي الحاج عمر. الله يهنيك سيدي الحاج عمر. كانت جلسة متميزة بكل المقاييس. سي حمادي اللي سبق له ودرس في الجامعة بالرباط متمكن من تاريخ المنطقة والنظرة اللي عنده.